مش عم بتشوف قبالك، عميا بس بتحلالك، تا تسلم من نقد الناس بتفرجيك عحالك. شو هي؟